واش راكم شوية؟ اليوم POV، اليوم vlog، حندير لكم vlog. انا في وهران، راكم تشوفوا انا في وهران. ايا قال لك نخرجوا، كنا مريحين في الدار، قال لك نديروا tournée في الليل هكا nocturne. عندنا من هيك TTS 206 RC. اناني بال Clio عاقل خاطيني، لا غالب طوموبيل مازال ما وجدت. عمر اش راكم؟ عندنا S3، S3 8 P، هاي بارك فيها prépa واعرة. عندنا A45، عندنا من هنايا A45. عندنا خونا حمزة، السلام عليكم حمزة، واش راكم لاباس؟ S3 8 L، بسم الله ما شاء الله. وعندنا لهنايا série 5 GTI deux portes، ربي يبارك. روح روح انا جايين، هاي نديماريو. وراهم شافونا طالعين كي الكلاب، عيطوا لي. عيطوا لك وكاع ندورو. شوفوهم وروح. هيا روح هيا روح، نطلعوا لهنايا ومن بعد قال لك ان اصبر تستناو امين او جاي امين. بابا بوي. نكوبي انا في المونتاج انا. أيوة. روح روح. بسم الله. انا يا خاطيني على كل حال، انا رايح سياحة معاهم برك، وحبيت نكون وحدي في طونوبيل. قالوا لي روح معانا parce que كاين طونوبيلات نصهم كاع فارغين. ايوا انا حبيت ندير لكم vlog في وهران. وهران خويا ديازال، شعلوا la clim، فتحوا شوية تواقي ورانا حواسين. نعاود نقول لكم برك الطوموبيلات اللي راهم معنا اليوم. عندنا TT، بسم الله ما شاء الله، موتور 1.8 préparé وكاع. عندنا 206 RC تاع خونا عامر، بسم الله ما شاء الله، كيف كيف فيها reprog. Pour le moment ما كاش اللي راهو stock، كاين طوموبيل وحده 45 كاي stock، mais la 45 même stock ما تحسبش stock. قلت لكم عندنا 206 RC تاع خونا عامر. عندنا l'S3 8 L تاع S3 8 L تاع خونا حمزة بن علان، بسم الله ما شاء الله. فيها موتور 1.8 مسكرولي، شغل خارب فيها الوعره، شايف bielles piston bloc ما باليش انا، les arbres à cames، les soupapes، échangeur، freinage فيها six pistons، suspension فيها. زيد واش عندنا تاني؟ عندنا série 5 GTI deux portes، ما شاء الله، شريكي طونوبيل الله يبارك. Pour le moment stock، bon شوية هكايا ماشي stock، شوية ماشي بزاف، السبته نسيتها، السبته لازم شوية ماشي stock. فيها admission descente وفيها les ressorts وفيها freinage MQB، راك فاهمني. زيد واش عندنا تانيك؟ صبرت شنو نتفكرهم. A45 2017، A45 2017، phase 2، 381 chevaux stock، stock 381 chevaux. زيد واش تانيك؟ Normalement هذا ما كان. وانايا bien sûr Clio 4 3 لتر 2 V8، راك فاهمني، 3 لتر 2 V8 triple turbo. هادية وشنو مانيش حاب نشعلهم parce que راك تعرف لو كان تشعلهم وكاع تولي في الحقره ومن ومن ها. ايا اسمع مانيش حاب نشعلهم. دوك نروح نوريكم برك les voitures اللي راهم معنا. l'S3 تاع خونا بربن نكمل لكم عليها. هاي لي عندنا لهنا 206 RC وراي la 45. هاي لك la 45. حمزة واش كاين؟ واش كاين؟ كان والو. هاي لك l'S3 تاع، هاي لك l'S3 تاع خونا حمزة، بسم الله ما شاء الله. من تحت عندنا échangeur Bartec، l'arrière l'avant six pistons ما شاء الله. ولا 45 راكم تعرفوها 45 خويا، راني عن التعريف. زيد هنا واش كاين؟ هاي ديك série 5 اللي قلت لكم عليها deux portes stock pour le moment. انت ما قلت لهمش، ما حبيتش نقول لهم. انا 16 16. واك هنايا عامر، راك هنا. راك هنا، راك مريح هنا. نهبط لهيك عندهم ونجي. طونوبيل انا حنط فيها خلاص. بس طلوة هذيك الله يبارك stage 2. وهشام بالتيتي، هاي ليك تيتي تاع خونا هشام، بعد من بعد تشوفوها avec plus de détails، بال détail تشوفوها ومن بعد. الله يريك. نروحو نشوفو من هيك اصحابنا، زدنا عليهم قال لك عاودوا ولوا، قال لك اكو دزتو à fond. علاش دزتو à fond؟ المهم دوك نولي لكم. GMC 1200 كيلو عطاك وهران شغل راني رايح البراقي. حتى المرة 450 كيلو واش راح البراقي. اكو كاع معروضين، يلا مرحبا. لا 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 انت ماكش جاي، انت ما تجيش. كلاب الضرورة. هاي روح ضربوا الله كريم في العقيد ونقلب. يا اخو حتعيوني في المونتاج نتوما على بالكم. اقسم بالله ماشي واحد ولا زوج كاع. صاي سخنتو؟ حميتو صاي؟ ايوا دوكا نعاودو نروحو. ايه بشير ما عيطنالوش. ان شاء الله برك الفيديو تكون bon. بالي بلي qualité شوية ناقصه هنا parce que حاجة الاولى الليل كيما كنتو تشوفوا، وزيد راني داير لها pare-brise fumé parce que انا ما نقدرش نمشي بالطونوبيل ما فيهاش fumé، نجينا نديرونجا surtout كي نخرج هكايا ولا يكون عندي طريق ولا نحس روحي مديرونجي. هذا نخلوه هنا نقدروا نجوزو. ايوا ما يهربش ولا يهرب، نديرو هكا. ايوا نديرو هكا. قلت لكم على l'S3 هذه تسمى معنا deux S3، وحده 8 P وحده 8 L. هذه c'est une S3 8 P الله يبارك، كيف كيف فيها prépa ما شاء الله، راك فاهمني، فيها prépa ربي يبارك كلش. suspension الطوموبيلات اللي تشوف فيهم لهنايا كاع فيهم prépa تاع suspension، freinage، moteur، reprog، تسمى قريب كلش الله يبارك. même هادية ما تحقروهاش، هادية تانيك الله يبارك فيها freinage 10 12 13 pistons، فيها توربو ان شاء الله. ان شاء الله قريب او قريب او قريب باذن الله راني حنوجد لكم واحد la surprise. هي ماشي زعما واو ولا حاجة كبيرة ولا شايف، شغل c'est une voiture، c'est une petite voiture mais حارة، شايف شنو نقول لك. صح نعطيكم شوية des indices parce que même في انستغرام ولا لهم يتبعوا في انستغرام وفي les réseaux تاوعي مانيش حاب نهضر عليها carrément، شغل ما هضرت vraiment ما هضرت والو. بالك نقول لك petite voiture اللي هذيك اللي حتمشي مع صحاب les MQB. ايوا بداونا براجات، بداونا البراجات، ان شاء الله ما يحبسونيش برك. position هادي bon ماشي barrage، ان شاء الله ماشي تاوعنا برك، ان شاء الله ما حبسوش واحد من تاوعنا. non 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 لايري série 5. هيا bien ما حبسوناش. قلت لكم نولوا الموضوع تاعنا. يو les ronds-points في وهران شريكي لازم لك وحده ام. قلت لكم طونوبيل تسمى ماشي c'est pas une voiture زعما واو حاجة كبيرة، mais la prépa اللي حتكون فيها c'est une belle prépa et c'est une propre prépa، وان شاء الله تعجبكم. parce que علاش pour le moment هكا كيما راني نفيلمي، كيما راني نفيل يو ليك راحوا ما استناوناش، ناكتيفي لهم توربو ما كان له ما كان له. قلت لكم la prépa اللي حتكون فيها شغل prépa شابه باذن الله. انا personnellement عجبتني parce que ما كانش وشابه. شغل prépa châssis، prépa كي نقول لك شاسي اسمها فيها les barres، فيها كلش طونوبيل، راك فاهمني. لا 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 لا، هيا راح قلت لك فيها les barres، suspension، freinage، moteur. ان شاء الله باذن الله ربي يوفقني برك، ان شاء الله حتكون هيا قلت لكم c'est une prépa propre. Ça veut dire شغل ما حبيتش انايا هذيك تاع لا لا دير موتور برك ومن بعد تيك اصبر على 6 شهور ولا عام، اصبر نجيب freinage، من بعد اصبر ندير هادي، من بعد اصبر ندير هادي. Non، حبيت طونوبيل تنوض 50% واجده، سما طونوبيل تمشي واجده. الحمد لله pour le moment راهي تمشي zéro مشاكل، كلش شغال فيها. راهي عند الطولي، على بالي بلي حتضرب période شوية طويلة عند الطولي parce que الواحد ما يقدر هكا هكا normal normal. Bon نحن نفلوتي شوية الحالة. اكو حابين نلصقوا لهم، اكو حابين اصبر نشعل التيربو، هاك راني شعلت التيربو. هاي classe trois هادي ان شاء الله. يحضر يا حمبابك ما فيهاش والو، انت تخليني ننجز والو. روح روح صحيت هشام les hommes نتايا، راني جاي راني جاي، استناونا برك. هيا قلت لكم شبيه هدايا. سمحوا لي الله نساني كاع واش كنت نهضر. شابو كيف les ronds-points؟ لا même طريق تاعهم الله يبارك، واحد يهضر صح، عندهم كودرون شباب، عندهم قريب شباب، وشنو les ronds-points كبار. وش remarquيت الناس ما يحبوش يفهموا. دودانو فرينا و direct ما يحشموش. يا على حسب واش راني شايف بلي حتتشربك الحالة. بالك مانيش حاب نطفي التوربو باش ندوب ليكم. Tunnel هاك tunnel هاك حبايبي اللي قاعد تحبوا les tunnels. هاي بالك ان شاء الله. ايه حمزة حشاها لهم، سي نحشيها لهم كيما حمزة انا تانيك. ايوا sortie nocturne، هذه هي اسمها sortie nocturne، راك فاهم؟ Sortie تاع العباد اللي ما يحشموش. حتى هي واحد ما يهضر، واحد يقول الصح، ماناش نجرو. شغل maximum اللي يمشي هنايا 80 ولا 100 parce que مغلوقه طريق، شغل ماشي زعما اللي يدير مشاكل ولا. هيا ce qui fait دوكا انا في العقيد، قال لك نروحو نضربو فيها اكريمات، ناكلو la crème شوية la crème، من بعد نزيدو نروحو لهاديك l'autoroute جديدة تاعهم ونشوفو واش كاين واش ما كاش. ويخرج في الطوموبيل واحدة اخرى غير الخير على وحابس حمزة. ايه trottinette باين الفيلم كيفها يا درا. شو نحترموا قانون المرور. شوف malgré que تجرو، bon ماشي تجرو، سما تخرجوا هكا entre amis و des sorties و des balades وكدا ومنا mais toujours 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 ديروا حسابكم على الناس الاخرين، parce que كاين عباد اللي هم خارجين يقضوا صوالحهم. نتوما كيما حنا par exemple، دوكا نهضر على روحي، حنا par exemple انا خارجين نحوسوك شايف، ما انا خارجين نديرو والو، ما عندنا حتى شغل، انا vacances pour le moment، انا vacances. يا درا صاحبي عجباتك راك فاهمني، انا vacances خرجنا une petite balade entre amis. سما لازم دائما نديرو حسابنا للعباد اللي راهم معانا، دائما toujours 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 دير حسابك للعباد اللي راهم معاك. هامليك يهبطوا direct، الله الله ما شاء الله. ايوا انا نقاري هكا يا خويا، ماني معاكم ما والو. شوف زيد زيد، عاودو نمانوفريو، خرجو نعاودو نقاريو هنايا هكا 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 هكا. ايوا خلوها تدور شوية، لازم دائما كي تقاري هكا تخلي الطوموبيل تدور. bon انا ما كنت نجري ما كنت ندير والو، mais هما دوك نروحو ليهم تصيبهم كاع مخلينهم يدوروا. علاش لازم يدوروا؟ باش la pression turbo، تسمى توربو تاعك يبقى يكريسي. سفيان عجباتك شوية سفيان؟ طريق معمره لازم نفرغوها. عليك عامر تحياتنا، السلام عليكم. حمزة ريحت عاقل ما راحت كاع ب côté والو. مرحبا بكم، مرحبا بكم معنا، تحياتنا تحياتنا. ايه ماسي وين راهو ماسي؟ وين راهو ماسي؟ ايه هاوليك نسيناه. هيا خونا ماسي عنده هامر هذاك اللي راك تشوف منيكا H3 ما شاء الله. H3 ما نهضر لكم عليه والو حتى ندير له فيديو وحده، شايف شنو نقول لك؟ ندير له فيديو وحده ومن بعد نفيلميوه وحده، parce que vraiment H3 prépa واعرة الله يبارك. زيروهم زيروهم، اسمع زيرهم حمزة زيرهم، زير عامر يزير باش نزير انا راني بالفوق. هاي لك هاي لك هاي لك بلاصة منا كيما الكليو. مالا خليه هو قاري بلا ستروا موراكم بتجي الحالة شابه. ايه يروح رجع لا ستروا، رجعت شو لا ستروا اللور لهيكا وهو يقاريها من لها. حسيتك مديرونجي شوية يا خويا، تبغى بلي عندي عندك. ايوه تعال الله يبارك ما شاء الله. عطونا رايكم في la jante هادي، واش رايكم؟ jante فيها freinage 4 pistons EBC. رجعها للور دوك يخرج هذاك ال colle raie هذاك ولا مبيش وشنو. عاودها له عاودها له عاودها له. هيا هذه هي الاولى كاع. فيها اركب رجعها رجعها للور كاع. شوف لها حلقة دوك هو يجي قاري لهنا. ايوا دوكا رانا في العقيد. oui oui بالك زيد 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 oui oui زيد زيد زيد. هاي هشام. هايلة، بلاصة واعرة. ايوا رانا في العاقد، كخلها مريز دي يجيبوا لنا هنايا. السلام عليكم. قبحت شوية. حسيتها راحت شوية بقوتي. Saloperie يا خو، قول له يجيب الهامر، قول له يجيب الهامر. لا بصح جيب الهامر. جيبو من ماشي، طلعوا دور براك هكا direct طلع. طلع direct، طلع direct. هاي لك هنايا. دوك يجيبوا لنا هنا. كيفاش داقت لي يا اخو والله، داقت لي. Normalement محمد يكملها لي ويعطيها لي والله. الله اللي ما يعرفش. الله. السلام عليكم. Alger Alger Alger. هذا اللي كان بال VR6 صوت تحلب. ايه صح. GTI deux portes live. GTI deux. Six cylindres نقصنا، رجعنا 4 cylindres. بصح moins deux pistons، بصح توربو. كاين بصح قوة كيف. ها؟ اوه. المهم نتوما c'est des gens passionnés، فاهم؟ يرحم والديكم ما تعيونيش في المونتاج برك، عرفوا ديروا فاب برك. المهم ديروا الفاب. وزنت مقبل، وزنت مقبل وغدوه زدت توزن باش تفهم باللي صح مشيت في حياتك. وقتاش؟ بابا بوي. خوتي هذا تعرفوه كاع، تحب تيك توك امين GT. بس ما بداش. اوه عندي 15 minutes وانا نفيلمي والله. ليش انا ما سمعتش؟ قلت لك لازم كنت من الفاب، وحنا الفاب. يا خويا يرحم باباك ما تاكسيش بشيري parce que دوبلينا كاع. يا اخو ديروا مليح في بالكم. شوفوني. Ça fait un grand plaisir. وريقلا طونوبيل با كي دخلنا للدار. المهم ما تهضرش بزاف قاعد هكذا. لا هذيك اللي حتعيني في المونتاج. اكو كاع خايفين. كاع اكو خايفين. اصبر مليون. اصبر شوف راح يطول. على بالي على بالي، ماشي مشكل، ماشي ما معامل مالك عامل مكوف روحو. هاوليك ماسي او جاي، الله يبارك. المهم حتشوفوا vlog في يوتيوب ماشي normal. شو كيفاش دير باش تحط فيديو في هكايا، تونجستريها، دير لها هكا، تعاود تونجستريها، تاك تاك تاك، ابعتها تعيش. السلام عليكم. هاي يلا normalement هم كاع مستفين، كاع لاباس بهم. ماشي مشكل. حنا ضربنا شوية اكريمات، صبر درنا لهم منا باش يجوزوا في ال tunnel يزهوا لكم شوية الحال. دوك تشوفوا واحد مرخى. هاي بارك هاي بارك. هاي وتيتي في وجهي. دوكا لازم نوصلوهم ولا كيفاه؟ هاي بارك. هاي جيلي كاين اليوم حرب، حنسي مع جيلي. هاي بارك هاي بارك ما شاء الله. شو حنا عندنا الصوت تاع التيربو، واش حسبت لكم؟ شو ان شاء الله ان شاء الله عن قريب باذن الله باذن الله. عباك شغل شت كي نشوف هكايا ونخرجوا كاع ونبداو تجيني واحد شغل باش كش نفهمكم. هاي بارك. ندوب ليكم ندوب ليكم ندوب ليكم ندوب ليكم، نتوما تجروا وانايا. ما نجريش بصح ندوب ليكم. عمرت لها plein 130,000 كي كنت جاي، كي كنت مديماري من Alger في تسالة عمرت 130,000. مازالها لا غير مازالها هما كاع عمرو. هاوليك المنافس تاعي catégorie وحده جيلي، بالك غدوه ندير لكم عليه فيديو. ها يا صاحبي، هاي دوكا الهبطه تاع Fourpointe. يا حي سبوتيونا. هاي الدخلة منا ويناكو رايحين وين؟ هاي ليك الدخلة، ما تجروش ما تجروش. يا وينك رايح؟ على راطو الدخلة يا اخي، علاش راطيتو الدخلة؟ علاش نعاود نزيد ندور انايا باش منا باش نجي نزيد ندور؟ ماشي منا يا ماشي منا يا جدك حبيبي، نحرق direct. يي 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 يخو على المهابل، يخو يخو. الله يبارك لاستروا هادية ما شاء الله. ايه تشمخوا البنوات يا حي. دوكا كنبقى مباتيني انايا. ما عندناش القوة بصح نحشوها لهم. عباك شغل تكنيك برك، il suffit برك تكون عندك la technique، ما تسحقش كاع القوة. شايف باك تدخل فينا نتايا صحيت. la technique la technique la technique. بصح في ال palier صاحبي واش راك حابني نقول لك في ال palier يا خويا؟ شوف ها par exemple هكايا هكا، هذا واش دير؟ هذا دوبليه من هنايا، هذا واش دير له؟ شوف وحدهم وحدهم يدنا وحدهم. ها زيد انت تقارا من هيك بالعقل. يلا دوك ننظمها لكم باش واحد ما يراطي الدخلة. وينك رايح؟ جازلي حبيت نحشيها له جازلي. اي ما تدخلش. هيا تتفوت تتفوت تتفوت. ايه هي قلت لكم مقبل القوة ما تسحقش، من داك تسحقها القوة، هي من داك ما تسحقهاش ومن داك تسحقها. شايف بصح في التقابي هذوك ما تسحقش قوة، تسحق راسك تخدم وتشغل راسك وما تجريش. هايا دوكا من هنايا رانا هابطين l'autoroute جديدة تاعهم. نخلي لكم في ال description تحت انستغرام تاعي يانيس ديزاد كارز، تيك توك، فيسبوك واسمو يانيس، parce que فيسبوك كانت عندي page هاي وكي كنت في دبي بيراطاو لي la page هذيك وكذا ومن المهم صارت حكاية. يا bon كي تكتب يانيس ديزاد كارز يخرج لك la page، mais ماني مبوبلي فيها والو parce que شغل تسرقت la page هذيك، بيراطات ولا كان فيروس يدور ولا مباش. المهم حشاوها لي. او les claviers الله يبارك. مور خويا يتبرد l'échangeur يبرد شوية، توربو يبرد ما يسخنش. راك فاهمني؟ ما نخلي لكم فيسبوك، وهي قلبتها فيسبوك page personnelle تاعي قلبتها هي نحط فيها وهي نبوبلي فيها. Parce que كرهت، فتحت page عاود فتحت واحدة اخرى زادوا داوها كرهت. هيا قلت نفتح ال compte هذاك نقلبو، تسمى فيسبوك YA espace NIS يانيس tout simplement. كتب يانيس DZ Cars مكتوب هكا بين قوسين، كتب تصويرتي، تسمى هذاك هو ال compte officiel تاعي. تيك توك كيف كيف يانيس DZ Cars يخرج لك. سناب يانيس DZ Cars، وسناب هي اللي الاكثرية هي اللي راني ن publier فيه وشغل à jour بزاف في سناب، تاع زعما نقولوا daily تاعي، فهمني، daily تاعي كاع راهو في سناب. وانستغرام publier فيه من داك les vidéos، من داك les reels، ندير فيه ال batterie نبدلها، ندير فيه واش اسمهم les lives، فهمني. وسناب daily، ثم اللي حاب ي suivi ني في سناب مرحبا به، اللي يحب في انستغرام مرحبا به، اللي يحب يريح في يوتيوب مرحبا به. ما تنساش برك دير abonner ودير j'aime على الفيديو، partager ه مع صحابك. فيديو هذا بالي وقتاش حتشوفوه، بالك واحد خدام ولا واحد حب يرقد ما صابش واش يدير، شايف، يدخل يشوف الفيديو هذا ان شاء الله يعجبكم. ومن بعد هاتيك مازال نزيد لكم. واش ما عجبكش الحال كان نمشي بالعقل. شو صبرت ن doubler هم انايا parce que انا ما نقدرش نوصل لهم لو كان يروحوا، فهمت؟ اي هو واش راح يدير؟ ايو على يا موموح، علاش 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 يا موموح، على موموح دايما هكا لازم تكون عندك DSG في رجلك. ما عنديش وين نزيد. توم هو واحد ي filmer لكم شوية tunnel شوية الحس، نتوما تحبوا الحس. كان عندنا بلاصة هكا في الجزائر يا خاوتي، كان عندنا بلاصة هكا في الجزائر يا خاوتي. خاوة قاعد تشوف. ايه هاك عظمو طارت له ديريته. ديريت ماشي اللي كنت تحوس عليها غير كيما هي اللي كنت نحوس عليها. إيه طارت يا خو. علاش حبست في الوسط فهمني؟ كنت حاب انا ن doubler يا خو باش ما نحكمكم كي تجوزوا. نعاودو نولو. واش كاين؟ كيفاش حبيتي؟ كيفاش حبيتي تشوف كي تغلق؟ وحدك تاع 1 شتو دار launch control. خليك تمشي وحدك كاع شتا فرق خلينا كاع تمشي وحدك. سير في وسط الطريق، سير. ثقيلة يا خويا، ثقيلة. تنكسيدري بهادي. او هادي خلات parce que هادي تومبري يا خو. قادر رابلي له، قلت له خليني ندخل. انا كنت نرابلي له ندير له الاخر باش تجبد خليه يجوز. Baba Booey. سكارة يديرها بالعاني. سبق قبلنا باش هما صحيح تاع ال tunnel كيما الاولى في العقيد. المهم عجبتكم l'autoroute شابه؟ ما شاء الله. شوف لا فرينيت parce que انا الخرجه ما كانش. انا خاطيني، انا كنت جاي normal. قعدت نرابلي لهذا اللي جو كان طارت له ديريتو. وقف عنده يعني، وقف معاه. اه درتو بلي طارت له ديريتو. حمزة وشطوك او شطوك حمزة شطوك. ها هو ني ستوك عم شو صاري لي لاك. ايه لاك لك ليا عم شو صاري لي كي الحق 4000 يجو. اصبر اصبر، ما تفتحش ما تفتحش ما تفتحش، ما نفيلميش، يشوفوها وحدها هذه كي تخلص. نسبويليكم شوية برك، نسبويليهم شوية برك، نسبويليهم شوية والسلام عليكم. وراهو وراهو. لا شكون شكون اللي في ال côté اللي من ساهل. الله يبارك. ولو ما تمشيش مليح، ما تمشيليش. غو فات لي ال batterie الاولى. صبرتو اني في الوسط. او باش نحكموهم فيديو شباب. الصدفة en réalité. شفتوه live. بصح واحد الحس شو لا ستاربكس تضربو شو cinquième حطيت لي فيها sixième. les tickets يا خويا. علاه؟ فهمنا، قلت لك تحبوا ثلاثة وتسكتوا ثلاثة. جيناكم لإيبيزا يا خو كان حبستو. Baba Booey. هو يتبع فينا يا خو لو كان خليناه يدوبلي زيرنا parce que بدا ياكسيليري خليناه. انا ما تخلوش مورانا يا خو. ليش عندكم ورانا حطيتو رحتو كاع يا خو. Baba Booey. تحت صاحبي يعني قالي واش خصك؟ Baba Booey. صداوية جوزي واحد مور واحد فيديو واحد مور واحد. Baba Booey. صعب بالك. اي راني مفيلمي. يهدر من يا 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 نزق يضرب سنانه وين. يا ليكيب يا ليكيب. هذيك هي يا خو يا خو دخلوا اللي معايا 4 تاع الصباح. ولا ندير فيديو. قولوا راسكم. كاري ولا تصوروا. changement de style. قال لك باش نديروا les vidéos شابين فيلميهم هكا. ايوا هايلة. هذه هي الخرجة، يبقاو غير يجروا. المهم l'équipe وصلنا la fin تاع la vidéo هذه. تنساش دير j'aime commenter abonner، ان شاء الله تكون عجبتكم. Bon حبيت ندير لكم vlog هكا خفيف vu que رانا كاع كيف كيف وكاع. هيا ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساش دير j'aime commenter abonner، خلي لنا رايك في les commentaires واش رايك في الطوموبيلات هذوما، واش من طوموبيل من هذوما اللي راكم حايبين تشوفوا عليها présentation وحده، ماكو حايبين نبريزونتيوها غير هي، واش من طوموبيل اللي راكم حايبين تشوفوها قولوا لي عليها وان شاء الله نجوزوها. ايوا هادو هما ماشي هما، هما ماشي هما، هما ماشي هما، هما. المهم تهلاونا في رواحتكم وبقوا على خير ونتلاقاو في فيديو واحد اخر.